بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. إخواني أعزائي متدربي سنة أولى إلكتريسيتي دو مانتونونس اندستريال، وكذلك متدربي سنة أولى إلكتريسيتي دانستالاسيون. اليوم نشوف معكم الموديول ديال سيركوي ديكليراج بريز دو كورون يوتيليتير. دونك غادي نهضروا على لي شيما، شنو ليتيليتي ديال هاد لي شيما، انواع ديال لي شيما، كذلك غادي ندوزو لي مونتاج دو باز اون électricité دو باتيمون. دونك شنو هي لو شيما؟ دونك pour décrire une installation électrique, l'électricien dispose d'outils sans lesquels il ne serait travaillé. شنو هما لي زوتي اللي بلا بيهم ما يقدرش يخدم على الالكتريسيان؟ هما لي شيما. دونك لي شيما هما واحد لوتي indispensable pour un électricien. Donc هاد لي شيما لاش كيصلحوا؟ Donc ils sont utilisés pour simplifier la représentation des différents appareils, récepteurs et fils constituant l'installation ou l'équipement. Donc هاد لي شيما ils sont utilisés pour simplifier la représentation des différents appareils, récepteurs et fils constituant l'installation ou l'équipement. Donc pour ce faire, on utilise un nombre important de symboles qu'il convient de savoir traduire rapidement pour être efficace. دونك هاد لي شيما كنستعملوا فيهم واحد العدد مهم من الرموز اللي خصنا نكونوا كنعرفوهم وكنعرفوا نقراوهم. Donc les électriciens utilisent principalement 4 types de schémas selon la nature du travail qu'ils ont à réaliser. Donc 4 ديال لي شيما برينسيبال اللي خصنا نكونوا كنعرفوا. دونك كنعرفوا شنو هي لو شيما اركيتكتورال، لو شيما ديفلوبي، لو شيما ملتيفيلير et le schéma unifilaire. نبداو le schéma architectural. Donc le schéma architectural ديالنا هو هذا. Donc rédigé par l'architecte avec le client. Donc le schéma architectural ماشي حنا لي زيليكتريسيان اللي كنحطوها، تيحطها لنا ان اركيتكت، واحد المهندس معماري هو اللي كيحط لنا هذا الشيما. Donc en concertation bien sûr avec le client. Son rôle est de préciser l'emplacement du matériel et les montages types utilisés, donc pièce par pièce. دونك هاد الاركيتكت تيعطينا هاد الشيما هادي شنو تيوضح فينا؟ تيوضح لنا فيها لومبلاسمون ديال الماتيريال، فين غنديروا لومبلاسمون ديال الماتيريال ديالنا، واش من النوع ديال المونتاج اللي غادي نديرو. دونك واحد ليكزامبل ديال ان شيما اركيتكتورال. دونك هو عندي باغ اكزومبل هاد البياس هادي اللي فيها الصالون، عفوا شومبر 1. دونك هاد شومبر 1 هو عندي فيها ان مونتاج اللي هو سي ان سامبل اليماج، هو عندي فيها بريز دو كورون، ها 1 2 3، وعندي فيها واحد البريز ديال التليفون، وعندي فيها ان بريز ديال تي في. دونك عندي فيها ان بريز ديال تي في. ها هي لا ليجوند. دونك ها هي لا ليجوند كيف ما كتلاحظوا، ها هي لا ليجوند عندنا هنايا. انتريبتور سامبل ليماج ها هو هذا. دونك ها هو هنا كيف ما تيبان عندكم بالاحمر، تيبان عندكم في الاحمر في شيما اركيتكتورال. عندي انتريبتور دوبلا ليماج هو هذا. دونك دوبلا ليماج هو هذا. هذا اما كتلقاو هذا الرمز ولا كتلقاوه سو فورم ديال اف، ومكتوبه حداه 5. هذا الانتريبتور فايفيان هو هذا سي انتريبتور فايفيان اون شيما اركيتكتورال. البريز هادو سون ديال البريز 2 بي بلس تي، هذا كيتسمى اكليبس، سي ان بريز اكليبس. عندنا بريز دو تليفون، عندنا بريز تي في، عندنا ان بوين لومينو، وعندنا اون ليزون دو ديبوندونس. هذه تتسمى اون ليزون دو ديبوندونس، ولا كذلك كنسميوها اون كاناليزاسيون. سي بون. دونك غادي ندوزو النوع الثاني ديال الشيما واللي هو لو شيما ديفلوبي. دونك هادي سي ان شيما ديفلوبي. هاد لو شيما ديفلوبي كيكون اونتر فاز اي نوتر. دونك الانستالاسيون ديالنا كتكون على الانتيريور ديال هاد الفاز والنوتر. دونك شكون اللي كيدير هاد الشيما هادي؟ عكس الاركيتكتورال اللي قلنا كيديرها الاركيتكت. دونك دابا هاد الشيما ديفلوبي تيصاوبها لنا l'électricien ou là qui s'ouvre un bureau d'études. Donc rédigé par l'électricien ou le bureau d'études, il a pour but de faciliter la compréhension du fonctionnement du circuit. Donc schéma explicatif. Je suis un schéma explicatif. Il est surtout utilisé lors des opérations de dépannage. Donc fin كنستعملوها فاش كنبغيو نديرو des opérations de dépannage. وهذه هي le schéma facile اللي كيمكن بها le stagiaire أنه يفهم le montage. Pour bien comprendre le montage, donc il faut bien lire le schéma développé. Par conséquent,
son tracé doit être le plus simple possible. Donc le tracé ديالها تيكون هو le plus simple possible. تيكونش معقد شي شويه. Donc les croisements doivent être évités. Donc خصنا éviter les croisements. ما خصش يكون عندنا les croisements. صافي. Donc les croisements doivent être évités. Les symboles doivent être alignés et les liaisons équipotentielles se font au plus court et sont précisées par un point quand cela est-il nécessaire. Donc فاش يكون عندنا واحد فاش غادي يكون عندنا واحد لا ليزون ايكيبوتونسييل دونك خصنا نديروها بار ان بوين فاش غادي تكون عندنا خصنا نيسيسير باش نديرو هاد لو بوين هذا. Donc les symboles utilisés sont différents de ceux utilisés dans le schéma architectural. De plus, chaque appareil reçoit un repère alphanumérique. Donc chaque appareil reçoit un repère alphanumérique. Donc si on a un repère alphanumérique précisant le type d'appareil et son range dans l'installation. Donc par exemple là où on a un système fusible on a F1. Donc c'est un appareil de protection. Donc on a le symbole qui me كتشوفوا عنده un كروات. Donc c'est un symbole d'un disjoncteur. Donc il y a un S1 l'interrupteur S1. Donc S1 la lampe L1 l'interrupteur l'autre S2. Donc c'est une prise commandée par un interrupteur. Donc L1 P1 phase neutre. Donc كل appareil عنده واحد الريبير ديالو الفا نيميريك. دونك انا فاش كنسد الانتريبتور ها لا لامب كتشعل كنحل الانتريبتور. دونك فاش كنسد هاد الانتريبتور هو البريز هذا تيولي سو طونسيون. دونك ان انتريبتور ها هو الرمز ديال ان انتريبتور انفيرسور. دونك سي ان انتريبتور انفيرسور. هادي لامب. هذا سي ان ديجونكتور كيف ما قلت لكم. هذا سي ان ديجونكتور وهذا سي ان كونيكتور. هذا سي ان كونيكتور باش كنكونيكتيو. هذا سي ان كونيكتور ديال البريز كيتسماو دي كونيكتور. دابا غادي ندوزو لان شيما اللي هي ملتي فيلار. ان شيما ملتي فيلار. دونك هاد الشيما ملتي فيلار بيان سور حتى هي تيصاوبها ليليكتريسيان ابارتير من داك الشيما اركيتكتورال اللي كيصاوب لنا الاركيتكت وهي واحد الشيما ديال ليكزيكسيون. دونك بها باش حنا كنخدمو هاد لو مونتاج ريال في لي انستالاسيون ديالنا. فيها لو شيمينمون تيكون داك لو شيمينمون اكزاكت ديال لي كونديكتور وتيكون لو نومبر ا لانتيريور دو شاك كوندوي خصو يكون اكزاكت. داكشي اللي عندي في التيو اللي غادي يدخل عدد الخيوط اللي غندوز في التيو هو اللي خصو يكون عندي في الشيما اركيتكتورال. On le retrouve régulièrement sur les sites internet des constructeurs de matériel électrique sous la forme de fiches de câblage. Donc تيكونوا عندنا sous forme d'un fiche de câblage كيتعطاونا هاد الشيما. Dans ce cas, il est une aide au câblage souvent plus complexe au niveau du tableau de répartition. Donc هذه كتسهل علينا هاد لو شيما كتسهل علينا الكابلاج. دونك هي فيها دي سامبول ان بو ديفيرون على الشيما ديفلوبي. دونك بالنسبه لي فاش يكون عندي واحد التري بحال هكا. دونك هذا سي ان كونديكتور دو فاز. هذا كيتسمى ان كونديكتور دو فاز. في لا رياليتي تيكون بشي كولور مختلفه على لي دو كولور اللي خصهم يكونوا فيكس. شنو هما لي كولور اللي تيكونوا عندنا نورماليزي فيكس؟ هو لو بلو بور لو نوتر. تيكون عندي ان بلو بور لو نوتر وتيكون عندي لو فير جون بور البروتيكسيون بور الكتريك لا ميز على تيغ. الفاز يمكن لي ندير له باي لون مختلف على هاد لي دو كولورات. سي بون. دونك هي عندي اون. دونك هذا ان اكزومبل ديال واحد الشيما اللي هو ديال شيما ملتي فيلار. دونك وحنا بالنسبه لكم نتوما في لي زيكزامان تيعطيكم غالبا واحد الشيما اركيتكتورال وتيقول لك اودي اما ترادويها الشيما ديفلوبي ولا كيقول لك عطينا شيما ملتي فيلار ولا كيقول لك. دونك دائما تيعطيونا الاركيتكتورال ومن الاركيتكتورال حنا نعطيو دوطر شيما. عندي شيما يونيفيلار. هاد الشيما يونيفيلار حتى هي ريديجي بار الكتريسيان. دونك منين ابارتير من داك الشيما ملتي فيلار كنشد هذيك الشيما ملتي فيلار اللي صاوبت ومنها كنخرج هاد الشيما اللي هي يونيفيلار. دونك هاد الشيما يونيفيلار هو واحد الشيما ديال ليكزيكسيون دون لو رول اي دو سامبليفي لا ريبريزونطاسيون ملتيفيلار. اي كان داك لا ريبريزونطاسيون ملتيفيلار تيكونوا عندنا فيها قوه الخيوط. دونك كنديروا هاد الشيما يونيفيلار باش نسامبليفيو دونك sa forme arborescente elle montre de façon très claire répartition des différents dispositifs de protection. Donc on appelle alors parfois
schéma unifilaire de distribution. Donc كنسميوها بعض المرات schéma unifilaire de distribution أو لا كذلك كتسمى schéma unifilaire de réparation. Donc c'est pourquoi elle est très souvent d'utiliser pour des opérations de dépannage et on le retrouve donc de façon systématique dans chaque armoire de distribution. Donc les symboles utilisés sont les mêmes que ceux utilisés dans le schéma multifilaire. Les mêmes symboles كنستعملوا في هذا الشيما unifilaire كنستعملوهم في الشيما multifilaire. علاش؟ حيت هذا الشيما unifilaire هي غير واحد لا سامبليفيكاسيون ديال الشيما اللي كتكون multifilaire. دونك حتى هذه اكزامبل ديال واحد الشيما unifilaire de distribution. دونك كنستعملوها في الديستريبيسيون. تيكون عندنا ديجونكتور برينسيبال هنا وكيكون عندنا ديجونكتور ديفيرونسيال 30 ملي امبير وعاد كنفرقوا لي ديجونكتور ديفيزيونير. دونك هنا عندي ديجونكتور ديفيزيونير عاطيني الكل ديبار داير له ان ديجونكتور ديفيزيونير ديالو خاص. دونك هذا فيما يخص الشيما. الفيديو القادم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندوز معكم لي مونتاج ديكليراج، غنشوفوا السامبل ليماج، دوبل ليماج، الفاي فيان، تيلي ريبتور، الومينتري. الى الفيديو القادم بحول الله.